هذا مصطفى سحنون هنا دولي أو يكتب. مطربين وملحنين نعم. علمونا تومي سنين سلوى ومريم مكيبة وردة الجزائرية والله مليح هذا. هنا راك تكتب سي مصطفى. نعم. هايل، هذه هايل. قطعة تكريم للمرحوم الفنان حبيبنا مصطفى التومي. الله يرحمه، الله يرحمه. هذه الأغاني اللي شكون غنى له مثلا؟ هنايا كبار الفنانين مشهورين دوليين مطربين وملحنين تعاملوا مع التومي سنين سلوى ومريم مكيبة مع وردة الجزائرية الغازي وعبد الرحمن عزيز تشي كيفارا لمحمد العماري مثلا. مثلا إيه هذه من بعد تكمل وتنخدم بالجوق تولي باينة. ها؟ الله يعطيك الصحة. العفو. Partition. نحاولوا يعني ما شاء الله. C'est un logiciel هذا واسمه PC 4 هذا. ما شاء الله. في يكتب هنا بالنوطة كذا ولا. النوطة والكلمات تحت النوطة، الجمل الشعرية تحت الجمل الموسيقية. هذا من أواخر العلوم العصرية اللي رانا عايشين فيها ما شاء الله. إيه مليح الإنسان يوجد هذا شغل témoin كما يقولوا، ومن بعد يروح للاستوديو يخدم هكا. طبعا مع الفرقة الموسيقية بطريقة علمية قارين النوطة بسهولة تامة، ما فيش مشكل، ما فيش مشكل. الله يعاونك سي مصطفى. شكرا أستاذ عليان على المبادرة الجميلة هذه.